برغم انه مقدوني الا انه وحد شيء عمره ما توحد زي اليونان وحطها في قبضة يده. الملك فيليب. بنذكر براعينا الدائم بيتزا هات جدة، وهذه المرة حتكون الهدية بلاي ستيشن 5. فلا تنسوا تدخلوا الاكونت نايف بي دي في انستغرام، تسووا فولو وتستنوا السؤال بعد الحلقة. قبل ما نتكلم عن الملك فيليب المقدوني الثاني حندخل في شرح موجز عن تاريخ اليونان. 3000 سنة قبل ميلاد المسيح عليه السلام كانت الأراضي المجاورة لبحر قزوين يسكنوها شعوب اسمهم الهندو أوروبية، واللي كان من طبعهم الهجرة، يعني كانوا بدو ورحل. ومن الناحية الثانية الآريون اللي نزحوا من موطنهم الأصلي واتجهوا إلى الشرق ناحية فارس وكردستان. أما الباقيين هاجروا إلى الغرب اللي بنعتبرهم أجداد اليونان والرومان وسائر الشعوب الأوروبية. القبائل اليونانية استقرت في جزر البحر الإيجي وأسقطوا الحضارة الإيجية في شبه جزيرة البيلوبونيز وجزيرة كريت. وأصلا الإيجيين كانوا دولة متقدمين جدا حضاريا في ذاك الوقت. ومن يوم ما تم إسقاط الحضارة الإيجية سنة 1325 قبل الميلاد أتمكن اليونانيين من فرض سيطرتهم على أراضي اليونان البرية، بالإضافة إلى معظم الجزر اللي موجودة في البحر الإيجي الواقع بين اليونان وبين تركيا. بالإضافة أنهم قاموا ببناء مستوطنات على الساحل الغربي لآسيا الصغرى بالكامل، وهذا الكلام سنة 1000 قبل الميلاد. كل هذه الأحداث ساهمت في حدوث تغيير للشعب اليوناني، فكانوا كانوا من بدو رحل ما يستقروا في مكان، إلى أنه خلاص من يوم ما تم تأسيس الحضارة اليونانية صار الإغريق أخيرا يسكنوا في البيوت بدل حياة التنقل والهجولة. وإذا شفنا جغرافيا اليونان الطبيعية على الخرائط راح نلاحظ أنه طبيعة اليونان عبارة عن جزر متناثرة مرة كثير، أما عن أرض اليونان فهي عبارة عن سلاسل جبلية. كل هذه العوامل خلت من اليونان عبارة عن مدن متناثرة، كل مدينة تعتبر دولة لحالها. مدن كثيرة بس نقول أبرزها زي مقدونيا، إبروس، سبارتا، ثيبا وأثينا. وكانت كل مدينة عبارة عن سلطة ذات استقلالية وسيادة، لها أملاكها الخاصة، قوانينها الخاصة، آلهتهم الخاصة، وعلى هذا المنوال قامت مئات الدول داخل اليونان. المجتمع اليوناني كان مجتمع مصلحجي حسود وفي حالة حرب طول الوقت. إذا المواطنين ما كان عاجبهم القرارات ياخذوا بعضهم كذا على جبل أو على وادي عشان يأسسوا دولة ثانية لحالهم. زي لما نزعل من الاثنين في جروب الواتساب نروح نسوي جروب ثاني ناقصين اثنين، يعني تفكك على هواء الشلة. وكانت أحيانا تصير تحالفات ورابطات بين الدول اللي في الرابطة، يعني كنا 10، ال8 راحوا سووا جروب في واتساب واثنين طلعوا برا، يقوموا ال8 يسووا حرب ضد الاثنين الثانيين، بس كلهم يعني مع اللخبطة اللي صارت في الجروبات هذه كلهم يتوحدوا إذا حبوا يغزوا مكان أو حبوا يصدوا هجوم جايهم من غريب، على مبدأ أنا وأخوي على ابن عمي وأنا ابن عمي على الغريب. وكان في اليونان مشكلة عامة اللي هي نقص الأراضي الصالحة للزراعة، وهذا الشيء اللي خلى الشعب اليوناني من أعظم الشعوب الاستيطانية، يعني يروح لمكان ثاني عشان يستوطن فيه. وهذا كل الكلام طبعا في التاريخ القديم، ولازم يتوسع له عشان لازم ياكل. والإغريق كانت مدنهم على سواحل البحر فما يحبوا التوغل في البر ما عدا مقدونيا وحنيجي في ذكرها. وتعرف سكان اليونان على جيرانهم في شرق البحر المتوسط اللي هم الفينيقيين في أرض لبنان سنة 750 قبل الميلاد، والتعارف ده كان عن طريق التجارة. وتعلموا منهم الكتابة، بس كان لليونان شكل حرف خاص فيهم، بس يعني نفس نظام الفينيقيين اللي هو نظام الكتابة الصوتي اللي يختلف عن نظام الكتابة في العالم القديم اللي كانت بتمشي على طريقة الرموز زي الفراعنة في مصر، السومريين في العراق، والصينيين في الصين. فاليونانيين أول ما طوروا طريقة كتابتهم هذا الشيء خلاهم يشكلوا ويوثقوا حضارة من أعظم حضارات العالم، وسبب تقدم هائل في مجالات الأدب والفلسفة وعلوم ثانية كثير جدا. واستمر الانتشار والتوسع إلى منتصف القرن السادس قبل الميلاد، إلى ما وصلت مستوطناتهم إلى شرق إسبانيا، إيطاليا، وبعض الأحيان إلى شمال
افريقيا، بالاضافه الى سواحل البحر الاسود. وكانوا يقدروا يكونوا اول واكبر امبراطوريه بحريه في العالم القديم لو انهم فكروا يتوحدوا تحت حاكم واحد، بس هم مجتمع ما يحب بعضه وفي حاله حروب مستمره، واي مدينه ما تطور من نفسها عسكريا مصيرها الزوال. يعني شعوب عندها غريزة البقاء عالية جدا. ومن خلال هذه المئات من السنين اتطور التسليح في اليونان، وبدأوا في استخدام الرماح، الدروع والسيوف، ونادرا ما كانوا يستخدموا السهام. وكان التركيز الأكبر دائما على سلاح المشاة أكثر من الخيالة. ومن الأشياء اللي نحترمها في اليونان إنه الكل كان يقاتل ويسلح نفسه ويشتري الدروع، غني، فقير، سياسي، غير سياسي، فلاح، كل الناس على حد سواء، لأنه هذه هي سمة الحياة عندهم. ونظام الحكم في اليونان هو نظام ديمقراطي، يعني سكان المدينة الواحدة ينتخبوا مرشحين لمجلس، والمجلس يرشح واحد ليحكم المدينة. بس هذا النظام فيه عيوب كبيرة جدا، زي مثلا الفساد وشراء وبيع الأصوات، فيعجز السكان أنهم يحكموا نفسهم بنفسهم ويكونوا فريسة سهلة قدام أي قوة داخلية أو خارجية. والعملية دي كيف بتصير؟ الغالب أنه يجيك واحد من الأثرياء لما تضطرب الأوضاع يقوم ايش يسوي؟ يشهيص الرعية المنزعجين بالفلوس فيتحصل على موافقتهم ومباركتهم، فيحكم بشكل مطلق، يعني عكس النظام الديمقراطي اللي هم اصلا يبغوه. فينجح الحاكم الجديد في الوصول الى الحكم ويبدا بطرد منافسيه. وبدا ينتشر نظام الحكم الديمقراطي النسكم على مختلف مدن اليونان سنه 650 قبل الميلاد، وتسمى هذا العصر بعصر الطغاة. المقصود بكلمه طغاة مش الحكام، لا، المقصود هو النظام نفسه. فازدهر الطغاة في معظم مدن اليونان باستثناء سبارتا. سبارتا كان نظام الحكم فيها ملكي مزدوج زي الفايكنجز، الملك القوي يطير الملك الضعيف. هذه هي الأحوال في اليونان إلين ما جاتهم الصاعقة أو جاهم التهديد الحقيقي اللي ما كان في الحسبان. في القرن السادس قبل الميلاد ظهر الملك قروش الكبير مؤسس الإمبراطورية الإخمينية الفارسية. كان مجرد مواطن عادي في إمبراطورية ميديا، قام فجأة مع نفسه وثار عليها سنة 552 قبل الميلاد. وكان جنوده فلاحين أشداء ونبالين مهرة، فقدروا يسقط إمبراطورية ميديا خلال 3 سنين فقط. وبدأ في تكوين كتيبة من الخيالة، وبعد كده أخذ بعضه واتجه لاحتلال مملكة ليديا، ونجح في الكلام هذا سنة 540 قبل الميلاد، وخلاها العاصمة ونقطة انطلاق قواته منها. فكان يوجه جيوشه إلى اليونان في الغرب، يحتل مدنها واحدة ورا الثانية بكل سلاسة، لأنهم شعوب ما هي متوحدة. بعد كده بدأ قروش بإرسال جيوشه إلى بابل، واستطاع خلال 2 فقط أنه ينهي حضارة بابل إلى الأبد، وخضعت أرض بابل للفرس. مات قروش سنة 529 قبل الميلاد، واستطاع ابنه قمبيز أنه يحتل مصر سنة 528 في موقعة بليوزيوم. اللي بيعرف أكثر عن هذه الحرب يروح عند علامة التعجب هذه. مات قمبيز سنة 522 قبل الميلاد، وساب وراه إمبراطورية تمتد من حدود الهند إلى بحر إيجا. وصارت الإمبراطورية الإخمينية الفارسية لاعب كبير في السياسة الدولية العالمية، فبالتالي دخل اليونان في حقبة جديدة اللي هي حقبة الهيمنة الفارسية على اليونان. وكانت سياسة الفرس تجاه اليونان هي مش سياسة تبغى الصادرات والواردات اللي عندك، لا، ده إخضاع واستنزاف. فقدر داريوس الإخميني بأنه يحشد أسطول من 200 سفينة وجيش من 70,000 مقاتل، وعمل جسر فوق مضيق البسفور، وعبر بكل جيشه إلى أوروبا إلين ما وصل عند نهر الدانوب وأخضع ثراقيا، لكنه ما قدر يتغلب على مقدونيا. وصحيح مقدونيا وقفت في طريقهم، لكن اليونان خسرت الساحل الشرقي كله، البحر إيجا اللي بيقع غرب آسيا الصغرى وبعض الجزر. أما عن البحر المتوسط فكان في مضايقات من الأسطول الفارسي اللي كان مهيمن. قلنا أنه مقدونيا هي اللي وقفت كسد منيع للفرس. مقدونيا تقع جنوب شرق أوروبا في شبه جزيرة البلقان من دون إطلالة بحرية. والمقدونيين هم مش يونان، لا، هم كانوا معجبين بالفن والأدب واللغة اليونانية، فصاروا يقلدوهم ويتكلموا لغتهم ويحاولوا أنهم ينسبوا نفسهم إلى اليونانيين. بس اليونان ما كانوا يطيقوهم، وكانوا دائما يسموهم بمملكة برابرة الشمال. وكانت عائلة أركيد اللي منها فيليب تتربع على عرش مقدونيا من زمن جدهم الإسكندر الأول، الجد الأكبر للإسكندر الأكبر. وكان من زمان موالي للفرس، في نفس الوقت موالي لليونان، يعني بيصلي الجمعة معانا ويروح القداس الأحد. الكلام هذا قديم، كان زمان مرة سنة 480 قبل الميلاد. ويقرر الإمبراطور الفارسي أحشروش إنه يغزو اليونان، فكان الإسكندر الأول يحارب مع الفرس في النهار ويخونهم بالسر في الليل، ويرسل معلومات وأخبار للأثينيين. فصار محبوب من اليونان، كرموه وسمحوا للمقدونيين بالمشاركة في الألعاب الأولمبية
اللي هي الأولمبياد، اللي كانت أصلا حكر على الإغريق فقط. بس برضو يا الإسكندر الأول أنت مقدوني، أنت مش يوناني، يعني أنت مو مننا، يعني نلعب أولمبيات مع بعض بس سياسة لا. واستمرت العائلة الحاكمة في الترويج لثقافة اليونان بأنهم يستخدموا الأساتذة والفلاسفة من اليونان لنشر أفكارهم في مقدونيا. وفي مقدونيا تم تداول السلطة إلى ما وصلت إلى ملك اسمه أمنتاس الثالث، كان عنده 3 أولاد وما شاء الله كلهم صاروا ملوك، أولهم الإسكندر الثاني، برديكاس الثالث، وفيليب الثاني، اللي كانوا كلهم زي ما قلنا ملوك. وبعد وفاة أمنتاس تولى الحكم الإسكندر الثاني، اللي حكم مدة سنة واحدة، وتم اغتياله واغتصاب حكم مقدونيا من عشيق أمه واحد اسمه بطولمي الأروسي أو بطلموس الأروسي. استغل صغر سن بريكداس الثالث وكان مدعوم من أعداء مقدونيا. في عام 368 قبل الميلاد بريكداس قرر انه يسترد الحكم وانه يقتل عشيق امه بطولمي، وتم الكلام هذا. ومن الاحداث اللي صارت انه بارديكاس سلم اخوه فيليب لدولة ثيبا اليونانية كرهينة ملكية عشان انه في تحالف بينهم، يعني مو مسجون بس انه هذا ولد ملك بيكون عندكم. فعاش فيليب مدة 5 سنين في ثيبا وعاملوه كضيف مش أسير بحكم أنه من عائلة مالكة متحالفة مع ثيبا، وكان وقتها عمره 16 سنة. طبعا دي التجربة كانت مؤثرة جدا في حياة فيليب، هي اللي صنعته، لأنه ثيبا كانت من أقوى مدن اليونان عسكريا، وفيها تلمذ فيليب على يد أعظم قائد عسكري في اليونان إيبومينداس، اللي يسموه قاهرة السبارتنز أو قاهرة الإسبرطية. فاكتسب منهم الخبرات العسكرية والتخطيط والتكتيكات الحربية، وبعد كده عدل وأضاف تعديلات على الشيء اللي تعلمه. يعني لو هو تعلم وخلص العلام، لا نجود كمان يا عم فيليب. في عام 359 قبل الميلاد قتل بريكداس أخوه مع 4000 من جنود في معركة مع الإليريين، الحمد لله قلتها صح، اللي هم السكان القدماء لشرق ألبانيا في اليوم الحالي. وحل محله أخوه فيليب كوصي أول على ابن أخوه بريكداس. بس طبعا يعني وصي مين؟ كان فيليب الثاني قوي الجسم، ذكي جدا، خفيف دمه حلو، يعني حتى طريقة معاملته كذا لذيذة، بس في نفس الوقت كان قاسي لدرجة الوحشية، صاحب وجه جميل جدا برغم انه كان اعور. وكانت طموحات الملك فيليب مقتصرة على حاجة واحدة بس، حاجة واحدة صعبة جدا، اللي هي ايش؟ توحيد اليونان عشان يحط حد لهيمنة الفرس. وكان يطمح انه ينهي مشكلة الفقر وتراكم الديون، لأن المقدونيين فلاحين ودخلهم ما يكفي، فيضطر ان هم يتدينوا بالاضافة الى الفلوس حقة القتال اللي تيجي من الغنائم. والتجارة طبعا كان صعبة، ليه؟ لانها منطقة ما لها منفذ بحري اصلا عشان يكون في تجارة بينهم. فاتجه فيليب الى جزيرة ساموثراكي لحضور طقوس وثنية. هناك تقابل مع زوجته المستقبلية أوليمباس، وقع في حبها. أوليمباس دي كانت بنت يتيمة لأحد ملوك إيباروس، اتزوجها وكانت تعتبر رابع زوجاته. بما إنهم يونان يعني متعددين الآلهة، فكمان كانوا متعددين الزواج، يعني مش زينا احنا 4 ونوقف، لا هناك بعد ال4 نبدأ نحسب 1. يعني أحب أعرفكم على سارة، منيرة، حصة زوجاتي، حصة أختي، يلا معليش لخبط والله، لو كنا فراعنة ما كنا قصرنا. المهم اتزوج فيليب أوليمباس وخلف منها ولد واحد وسماه الإسكندر الثالث. وكثرت الأساطير حوالين يعني ولادة هذا الولد، منها أنه أوليمباس حلمت ليلة الفرح أنه في صاعقة ضربت رحمها فاشتعلت نار وانتشرت في كل مكان. ومرة من المرات حلم فيليب أنه شاف نفسه يختم على رحم زوجته ختم على صورة أسد. وكانت ولادة الإسكندر الثالث سنة 356 قبل الميلاد، في نفس اليوم اللي انتصر فيه جيش أبوه، وكمان نفس اليوم اللي خيول أبوه فازت في ألعاب الأولمبياد. فاعتبرها فيليب أنه ده فال خير بالنسبة له. باختصار قدر فيليب أنه في غضون 3 سنين أنه يضبط دولته وينتقم من الآلريين اللي قتلوا أخوه، وكمان سيطر على خليج كالكيديا على البحر الإيجي، فصارت مقدونيا مدينة بحرية أخيرا، بالإضافة إلى السيطرة على مستوطنات يونانية في الشمال تعود أصلا ملكيتها للإغريق. ومن هنا بدأت شرارة الأحداث. طبعا جيش فيليب متكون من 10,000 مقاتل، وأسلوب القتال اليوناني ما كان يعتمد على الخيال بشكل كبير، لأنه الأرض هناك كانت وعرة صعب على الخيل أنها تمشي فيه. وكان أسلوبهم يعتمد على المشاة اللي يسموهم الفلانج أو الفلانك، وهي عبارة عن مشاة تحمل دروع ثقيلة ورماح يبلغ طولها 5 أمتار، ويكون تركيزهم في القلب، ووظيفتهم هي حجز ومنع تقدم العدو. كان دائما الصف بيكون على شكل قوس إلى الأمام في حالة الهجوم
او قوس على ورا في حالة الدفاع، يعني القوس ده بيتغير كتشكيل. اما الميمنة والميسرة الجيش يتكون من المشاة الخفيفين حاملين الاسلحة والاسهم بالاضافة الى الخيول. والتعديل اللي اضافه فيليب على الاسلوب اليوناني هو تفعيل الخيالة، لانه اللي كان دارج انه فرسان الاغريق عادة يكونوا من طبقة النبلاء، فيكون القتال بمزاجية ودون اتباع للأوامر، وأحيانا إذا ما عجبتهم المراكز اللي هم فيها في الجيش ينسحبوا من نص المعركة كأنهم هم في رحلة. لكن فيليب عمل كتيبة فرسان نظامية واهتم بتدريب الشباب من طبقة الفلاحين على ركوب الخيل، فأصبح جيش فيليب ذو قوة رهيبة. وفي بعض الأحيان يعني خلاص مع التطور اللي سواه بعض الأحيان بس تنقض الكتيبة حقت الخيال على الجناح من العدو وتنهي المعركة من غير استخدام سلاح المشاة أصلا اللي كانوا معتمدين عليهم. تعدي السنين وانتصارات فيليب تتواصل. في عام 340 قبل الميلاد اتجه لضم دولة بيزنطوم اللي هي اليوم اسطنبول الأوروبية، وخلى ابنه الإسكندر ينوب عنه في فترة غيابه، كان عمره وقتها 16 سنة. هنا البربر اللي في الشمال استغلوا الموضوع ده وراحوا هاجموا عاصمة مقدونيا اللي هي بيلا، لكن الإسكندر صد هجومهم. وبعد سنة من هذه الأحداث وانتصر طبعا، صار اختلاف بين فيليب وزوجته أولمبياس، فطلقها وبعدين تزوجها يعني بعدين. لكن الطلاق هذا سبب حدوث جفاء بين الاسكندر وابوه، فهرب الاسكندر وامه الى مملكه اخوه في ايباروس. وبعد فتره اتصالح فيليب مع ابنه ورجع الاسكندر على مقدونيا، بس ما صار يحس بالامان. ليه؟ خصوصا انه كان وضعه كوريث عرش لك عليه، لانه امه بالرغم من زواجها بعد طلاقها الا انه ما صارت من افضل الزوجات، وتزوج عليها فيليب السادسه والسابعه والثامنه، فوضعيه اسكندر كوريث عرش كانت صعبة. بالنسبة لفيليب كان سهل جدا عليه انه يحقق انتصاراته في الشمال، لانها كانت عبارة عن شعوب بربرية ما تعرف تقاتل في جيش نظامي، لكن فيليب زي ما قلنا كان يطمح في حكم جنوب اليونان، وهناك قواعد اللعبة تختلف تماما. ليه؟ لانه الاغريق اصحاب جيوش نظامية واهل قتال، فكان كل اللي يسويه فيليب انه جالس يستنى الوقت المناسب. وحصل الشيء اللي فيليب كان يبغاه، هو انه دولة أنفيسا في الجنوب قررت التوسع وضم أراضي جديدة في مدينة اسمها دلفي الموجود فيها معبد الإله أبولو. فاستغل فيليب هذا الحدث، قال لا إلا معبد أبولو احنا حنكفر ولا ايه؟ فقام زحف بقواته وجيشه ومعاه ابنه الإسكندر بحجة حماية الآلهة اليونانية، فبكده سمح لنفسه بالخوض في السياسة اليونانية. يلا مش احنا قلنا بس نلعب أولمبيات، لا احنا حنلعب أشياء كثير. فسيطروا على دلفي وأنفسا واتجهوا للجنوب عن طريق ممر يسموه البوابات الحارقة، وفي الطريق هناك احتلوا على مدينة اسمها أليتيا اللي تبعد مسافة كم يوم من أثينا وثيبا. هنا قضية فيليب أصبحت قضية اليونان، وكانت أهم 3 دول في اليونان هي أثينا ثيبا وسبارتا. قررت ثيبا الأقرب للجيش المقدوني مواجهة أطماع فيليب، أما أثينا جمعوا المجلس عشان يتناقشوا في مسألة فيليب، وهناك انقسموا إلى قسمين: قسم عارض فيليب تحت رعاية الخطيب والشاعر اليوناني ديموستينيس، واللي خطف كده قلوب المجلس بفصاحته وانتقائه للمفردات الأدبية. القسم الثاني مؤيد برعاية العجوز أبوقراط، وكان سياسي محنك بالإضافة أنه رجل يعني ناشف وعنيد. لكن مجلس أثينا قرر مع نفسه أنه يؤيد ديموستينيس، أخذتهم العبرة كده والأنفة، وما كان قرار صح برغم أنه أبوقراط كان جلف في التعامل ودبش، إلا أنه قراره كان حكيم وصائب، وحنشوف إيش اللي صار. أما سبارتا بقيت على الحياد، نيكايا في ثيبا اللي هزمتها في موقعة بينهم صارت اسمها ليكترا. بدأت معركة خيرونيا، تولى الفيليب ميمنة الجيش وولده الإسكندر الميسر، وفي النص موجودين الفلانك اللي قلنا ان هم في الهجوم بيكونوا اقوياء لكن في الدفاع بيتناثروا زي القطيع. فاللي حصل انه الجيش التحالف اللي قدامهم ضرب القلب، فصارت لخبطه في الجيش اللي قدامه اللي هم القلب اللي هم الفلانك، فاللي صار انه فعليا حصل عمليه توتر بينهم وكانوا خلاص بيطيحوا كانهم احجار ضمنه. هنا فيليب قرر مع نفسه انه هو ينسحب، فصار القلب ثابت، فيليب انسحب، دخل له الميسر حق جيش التحالف عليه. هنا اخذ قرار غريب جدا الاسكندر بانه يقسم الفرقه اللي معاه، جزء يروح الى القلب حق التحالف والجزء الثاني يروح الى ميمنه التحالف، فبكذا غطى على الفلنك، فصار عليهم عمليه ريكفري، وفي نفس الوقت قطع ما في الا غير ميسره الجيش اللي حق التحالف مع فيليب، ففيليب عرف يتخارج معاهم، واول ما تخارج معاهم دخل وكمل على الجيش واطبق عليه من هنا، وقيد اسكندر اوريدي من هناك، قام الفلانك صار له عمليه ريكفري وراح دخل واطبقوا عليهم. كل سنه وانتم طيبين جيش التحالف.
وبهذا الانتصار تمكن فيليب من الاستحواذ على معظم اليونان وأسس تحالف يوناني ضخم سماه بالرابطة الهيلينية. العلاقة بين فيليب وأولمبياس الزوجة بعد الطلاق الأول ما تعدلت حتى لما تزوجها من جديد، لأنه فيليب تزوج من ابنة أحد قادة المقدونيين واسمها كيلوباترا، وأصبحت زوجته المفضلة. هذا هدد مكانة الإسكندر في تولي العرش. ليش؟ لأنه كليوباترا لو أنجبت ابن حيكون من أب مقدوني اللي هو فيليب ومن أم مقدونية اللي هي كليوباترا. فقرر فيليب أنه يزوج بنته كليوباترا واحدة تانية بالإسكندر الأول حاكم إيباروس أخو أولمبياس، يعني نتراحم بس على ليفل أقوى ثاني. زوج الأخت ما هو أقرب زي مثلا مرة الولد. فهنا أولمبياس فهمت انه اصلا زواجها منه كان مجرد تحالف سياسي مش حب ولا غيره، ونيته في انه يزوج بنته عشان يتجاوز أولمبياس ويكون له خط مباشر مع حاكم إيباروس اللي هو مين الاسكندر الاول. وفي حفل زفاف بنته كليوباترا تم اغتيال فيليب على يد احد معاونيه الحرس الشخصي حقونه، قتله. والروايه التاريخيه تقول ان أولمبياس متورطه في قضيه القتل هذه مش بعيده. واولمبياس طبعا من صالحها انه تعمل الحركه ذي للسبب، لانه ما حنتكلم على مبدا انها غيره، انها غيره النساء، لا، هي تبغى ولدها يكون هو ولي العهد. والثانيه لو جابت ولد حيكون مرجح انه يكون ولي عهد لانه من ام واب مقدونيين، فحيلاقي حب شعبي كبير جدا والنظام ديمقراطي الا، فاهمين؟ فمن مصلحه اولمبياس كانت ان نسوي الحركه دي عشان ابنها ينفرد بالحكم. ثم نودي بالاسكندر الثالث الكبير ملكا على مقدونيا، وقام بتصفية معارضيه وابرزهم امنتاس الرابع ابن بريكداس اللي هو كان فيليب وصي عليه. دي قصة قديمة صح؟ لا انا خلص هو وعرقه سيح دمه. وقامت أولمبياس بحرق ذرتها ولعت فيها النار هي وبنتها وكانوا احياء. فينك يا ام علي؟ وبناء على هذه الأحداث ثارت اليونان من جديد وخرجت على الحكم على اعتبار أنه الإسكندر صغير في العمر وأنه الأحداث في بلاده غير مستقرة، فكان على الإسكندر الكبير أنه يعيد اللي بناه والده من أول وجديد. هذه نهاية حلقتنا. الملك فيليب صاحب أكبر إنجاز في مسألة توحيد اليونان، واللي حتعطي الفرصة الكبيرة لابنه أنه يلاقي نقطة انطلاق عشان يوصل لشيء ما حد قيد وصل له أبداً. استنوا الأسبوع الجاي يوم الأربعاء عشان نتعرف أكثر على الإسكندر الأكبر والمفارقات بينه وبين أبوه، اللي أبوه كان حمادة والإسكندر حمادة تاني، يعني على قول شمس المعارف عرابي الأستاذ غير عرابي الفنان. نيجي لسحب بيتزا هات جدة، والفائز هو سحب سؤال حلقة أحمد ابن حنبل المقدمة واللي حتكون بلاي ستيشن 5. نبتدي. مصطفى مجدي. ألف مبروك للفايز. لا تنسوا تروحوا لاكاونت نايف بي دي تسووا فولو عشان بعد انتهاء الحلقة دي تقريبا ب10 دقائق راح ننزل سؤال بيتزا هات جدة. واتمنى انكم تدعمونا بالاشتراك في القناة، لانه اشتراككم حقيقي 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 بيفرق معانا جدا. نشوفكم ان شاء الله الاسبوع الجاي.